جبنا كنفارو شباب. الله حي، نورنا الاسطورة الايطالية كنفارو الحاصل على كاس العالم 2006. يا الله، السلام عليكم يا ولد. بعد ما نزلت المقطع قلت لكم ساعدوني باختيار لاعب، لان انا اخير واحد يختار. مثل ما تشوفون بعد شقد ينتهي في 14 ساعة و58 دقيقة. اني راح اختار ان شاء الله، اختار كانوفارو، لان اني ردت اختار فان باستن. انا ما احبهم اني، بس فان باستن ما عنده double touch، اعتقد اقدر اضيف اياه باضافة مهارات، بس ما عجبني فان باستن بهاي النسخة. فشباب راح اجيب كانوفارو، يعني شوفوا طاقاته الدفاعية بعدني ما مطورة. يا الله، نقول يا الله ونجيبه. جبنا كانوفارو شباب. الله حي، نورنا الاسطورة الايطالية كانوفارو الحاصل على كاس العالم 2006. وينه؟ هاي شو مسوي؟ انا شو مسوي؟ ما تقول لي شو مسوي؟ شو مسوي؟ جيب لنا فيكو شباب. كانوفارو نطوره، يعني مو الصادق. هاي تحديث تلقائي بعد له 7 نقاط. منين نجيبهن؟ ما تقول لي منين نجيبهن؟ منين نجيب هال 7 نقاط؟